لا طبعا، ايه اللي انا شايفه ده؟ لا ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده إيه ده؟ بص انا زرعت بس مش متخيل ان ده طلع فعليا. لا طبعا، انا اول مره ازرع ده، واخيرا طلع. بص بقى كده ازاي يعني بقى. بص الحلاوه، بص الحلاوه. ايه ده؟ ده بتنجان ابيض، بس زي ما بيسموه عندنا ايه، الكبير ده اللي هو الكبه ولا معرفش اسمه ايه. بص المنظر. استنى اطلع واحده كده. اولا الموسم خلص، ثانيا اول مره ازرع البتنجان ده، وعمري ما طلع لي بتنجان اصلا هنا في انجلترا. الجو مش مناسب، وبعدين هنا الموسم ده خلص، وبعدين البتنجان ده كان متغطي، يعني متغطي قدامه خيار وبتاع، فما كانش بيجي له نور. لا مش طبيعي. بص المنظر. ايه الحاجات الحلوه دي؟ لا فعليا يعني احساس رهيب. مش عارف دي تطبخ ازاي، ولا تعمل بيها ايه، ولا تعملها زي البتنجان العادي ولا لا. بص هنا كمان في طالع اهو، واحده كمان هنا اهو. ده يتطبخ ازاي؟ يتطبخ زي البتنجان العادي، معرفش. لا حاجه فظيعه. وغير كده كمان، عارف الجو دلوقتي باظ تماما، يعني الجو خلاص احنا داخلين في الشتاء هنا في انجلترا، فالمفروض ان الحاجات دي انتهت يعني. بس ان ده يطلع، لا حاجه شيك قوي قوي قوي.